السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم معايا في قناتي حلويات ملكة الياس. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نحط لكم هاد 4 تشكيلات ديال الصابلي. كنتمنى يعجبوكم وكنشكركم بزاف على المشاركه ديالكم في القناه ديالي وعلى الدعم ديالكم وعلى التعليقات ديالكم والملاحظات. كيهموني الملاحظات بزاف وكنشكركم بزاف. ندوزو للطريقه ديال هاد التشكيلات. عفوا، هنايا عجينه ديال الصابلي ديجا حطيتها لكم في القناه عندي. غنحط لكم اللين ديالها في صندوق الوصف. هنا غادي نبداو بهذا الشكل هذا ديال القلب. انتما كما تشوفوا باقي طريفات ديال الزبده حيت الحال بارد بزاف هنايا عندنا في مراكش. هنايا غادي ندوزو للشكل الثاني. كما كتشوفوا هذا الشكل الثاني راه محلول من الوسط حيت بغينا نعمروه بواحد النكهه. وهذا الشكل هذا انا راه رققته بزاف، ولكن نتوما من الاحسن انكم تغلظوه شويه حيت في التلصاق تيجي صعيب شويه، تيبقى يتهرس. من الاحسن تغلظوا العجينه شويه. ها هو البنات بعد ما كملنا الشكل الثاني، هنا الشكل الثالث وهنا الشكل الرابع المربع. هانتوما البنات بعد ما طيبنا الصابلي ديالنا، هانتوما تشوفوا راه رقيق. واخا الزبده ما دارش مزيان مع السكر كلاصي مع الحال بارد بزاف، هكاك تيبقى الصابلي في الفورمه ديالو، ما كيتنفخ ما حتى شي حاجه، ما كيتجمعش، تيبقى هكاك في الفورمه ديالو. هنا البنات عندنا كل شكل تقريبا فيه كيلو ونص. هنا عندنا الناباج بنكهه ديال الحامض، وهنا الناباج بنكهه ديال الليمون. غادي نلصقوا هاد الاشكال هادو بهاد النكهات. وهاد الموتيف هو باش غادي نخدمو هذا ديال الوريضه. هادو يلا خديتهم جداد، لقيتهم يلا خرجوا. وهاد القليب حتى هو عجبني وقلت علاش لا نديرو لكم في القناه. وهذا المربع راه ديجا درتو لكم بشوكولاط كحل، واليوم غندير لكم بالشوكولاط ابيض. هنا البنات غندوزو للشكل الاول. هنا عندنا كاوكاو تنقليوه وتنطحنوه وتنغربلوه باش يخرج ليا نفس القياس. هنا هذا الشكل ديال القليب هو بعد ما صاوبت بالشوكولاط الكالا، هو باش كنخدم ديما. هنا عندنا الناباج باش غادي نلصقو الشوكولاط. هنا عندنا ملمع الذهبي. غنحتاجو على قبل هذيك الزواقه اللي في داك الشوكولاط الكحل باش يبان لينا مزيان، باش تبان فيه داك الزواقه. وكنضيفوا ليه شويه ديال الزهر، غير شويه. من بعد كنحركوه مزيان باش يتخلط مع داك ما زهر. يمكن لكم تزيدوه الروح ديال اللوز ولا الروح ديال الزهر، المهم اللي كان متوفر، ولا ما كانش ضيفوا ليه غير شويه ديال الماء، هي قطيره. هنا ندوزو البنات غادي نقادو هذا الشكل هذا. كندهنوا السطح ديال القليب بالناباج. ديما كنديروا الناباج باش انه يلصق لينا الشوكولاط. وكنديروا القليب هكا في جنب، وكنديروا لي كاوكاو من الجناب. يقدر ديروا العقيق الا كان متوفر عندكم العقيق ولا
ولا كاوكاو فيلي ولا اللي متوفر. وهنا غادي نديرو داك الملمع، غنديرو في ديك الزواقه اللي في الجنب، غير باش تعطيها واحد المنظر زوين. واللي بغى يخليها هكاك شكلاط كحل يخليها، ما كاين حتى مشكل. هانتوما البنات، هذا هو الشكل الاول. هذا هو الشكل الاول، كنتمنى يعجبكم. وندوزو للشكل الثاني. الشكل الثاني هو الشكلاط بيض، شكلاط كالا هو باش كنخدم. ناباج ديما باش كنلصقو، هنا عندنا لي فخوي وكاوكاو باش نلصقو باش نزوقو من الجناب، وعندنا هنا كاوكاو فيلي. هنا البنات هاد الكوموند خدمته بكاوكاو. حتى اخر فيديو غنقول لكم اثمنه باش تخدموا هاد الاشكال هادو. غنقول لكم الثمن باش تخدموه الا خدمتوه بكاوكاو، والثمن الا خدمتوه باللوز، حيت على حسب الكليان شنو بغا. الا بغا الكاوكاو تخدمي ليه، بغا اللوز تخدمي ليه باللوز. هنايا البنات كتشوفوا خدينا هاد الشكل هذا، هاد المربع، هاد الكاري، كنديروا الناباج وكنحطوا الشوكولاط من الوسط، وكنديروا لي فخوي من الوسط، ومن بعد كنديروا لي كاوكاو من الجناب. هاد الشكل هذا تيشد شويه الوقت، ولكن تيجي رائع، تيجي راقي بزاف في بلاطويات ولا في الطباصل، ولا المهم تيجي راقي وزوين. من بعد كنديروا كاوكاو فيلي من الفوق. انتم البنات، ها هو الشكل الثاني. هنا ندوزو للشكل الثالث. الشكل الثالث كما قلت لكم، هاد الوريضه هادي نديروها بالابيض، وعندنا هاد العقيق ملون، وعندنا الملمع في الابيض. كما درنا في الاخر، كتاخدي الملمع ابيض كتضيفي ليه شويه ديال الماء زهر يقطيره وتتخلطيه صافي. هنايا خدينا هاد الصابلي المدور، كندهنو بالناباج من الفوق حتى هو صافي. كنحطو الشكلاط بيض من الوسط، كندهنو هذيك الوسط بشويه الناباج باش يشد لينا فيها العقيق. كندهنو غير داك الوسط، من بعد كنحطو هكا ديال العقيقات ملونين، حتى هو تيجي زوين في المنظر هذا الشكل هذا. صافي تنبقاو نقادوه بحال هكا. ومن بعد كنديروا الملمع الابيض باش نضيفوا ليه واحد اللمعان من الفوق. هانتوما كما تشوفوا باش يبقى يبري. هذا كوموند خدمته لواحد المناسبه، فيه هاد 4 تشكيلات ديال الصابلي، وفيه 2 اشكال ديال الكاوكاو، بلاطويات هما. ان شاء الله غادي الفيديو اللي من مورا هذا غادي نقدم لكم هذوك 2 اشكالات تاع كاوكاو، حتى هما غنديروهم جداد ان شاء الله. وغنقول لكم الطريقه ديال تستاف البلاطويات، والطريقه باش كنغلفوا البلاطويات. ان شاء الله تسناو هذا الفيديو ان شاء الله. هانتوما البنات شفتوا هذا الشكل الثالث حتى هو، كنديروا داك الملمع باش يعطينا واحد اللمعان لهداك الصابلي. هنا ندوزو للشكل الثالث الرابع عفوا. هنا عندنا الناباج، درنا ليه نكهه ديال الكراميل. ان شاء الله مره اخرى نوريكم نكهه الكراميل. وعندنا كاوكاو فيلي،
كندهنو السطح ديالو بناباج باش يشد لينا فيه كاوكاو فيلي. بهاد الطريقه هكا تنديرو ليه كاوكاو مزيان. هانتوما البنات راه كيهز بزاف ديال الكاوكاو يفيلي. تنبقاو نقادوه بحال هكا من الجناب باش يخوى لينا من الوسط، باش يبان لينا ديك النكهه اللي غنعمروه بها. من بعد كناخدو هذاك الصابلي الاخر تنديرو النكهه ديال الكراميل. تقدر ديروا ليه نيسلي ولا المهم على حسب الكليان اشنو اللي غادي اللي بغا. هانتوما البنات كيكون فيه نكهه تاع الكراميل تيجي زوين. هذا هو الشكل الرابع. كنتمنى يعجبكم هاد الشكيلات اللي قدمت لكم اليوم، وكنتسنى الملاحظات ديالكم في التعليقات واش عجبكم ولا لا. هانتوما البنات هذوما الشكيلات اللي خدمت اليوم. هنا عندنا شكل خرج لنا 2 كيلو وشكل خرج لنا 1.5 كيلو، حيت حنا بغينا البياسات هنا بياس على حساب البلاطويات، ماشي على حساب الكيلو. هنايا على حساب البلاطويات خدمنا هنا كل شكل فيه 84 بياسه. وكما قلت لكم كنتمنى يعجبكم هاد الشكلات اللي قدمت لكم اليوم، وكنشكركم بزاف الناس اللي تيتواصلوا معايا واللي كتعجبهم خدمتي. كنشكركم بزاف، وان شاء الله من هنا لقدام نحط لكم فيديوهات اخرين، شكيلات جداد ديال الصابلير. اي شكل جديد خرج راه غادي نقدمه لكم في القناه. بالنسبه قلت لكم الاثمنه ديال هاد الشكيلات هادو تحسبوهم ب85 درهم، حيت كتكون فيهم الخدمه بزاف، وفيهم العقيق وفيهم لي فروي، فيهم بزاف ديال سميتو 85 درهم. وكنشكركم بزاف البنات، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.